بھتیجے کا نام کیا ہے جس کا نکاح ہے؟ جی پشمینہ. پشمینہ. جی پشمینہ بنت امیر بخش. جی جی میں ہوں. میری بیٹی. اچھا ماشاء اللہ. میری بیٹی. مال کی رقم کتنی ہے؟ کل 10,000. 10,000 ادا کر دیے آپ ان کو ادا کریں. اب نہیں ہے تو پھر میں دے دوں. نہیں. اور یار آپ کی طرف سے میں نہیں دے سکتا, بھائی نہیں مانتے آپ. اللہ یہ ادا کرو, اپنے ہاتھ سے ادا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن. سارے بیٹھ جاؤ. اجازت دے دو. بیٹھ جاؤ سارے بیٹھ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين